عسلامة، مرحبا بكم. انا اليوم باش نعمل شوية قلايه نتاع العيد، باش نعملها باللحم العلوش. خذيت شوية لحم علوش، طريفات هذوما تاع الفخذ، وخذيت شوية من les côtes، هذوما طريفات côtelettes. وباش نحط فيها القلايه شوية كبده، هذوما طريفات نتاع الكبده قصيتهم هكايا طروف، وشوية من القلب، طروف هذوما نتاع القلب، وشوية كلاوي، نحط فيها شوية كلاوي. وحضرت شوية فاح اللي هو كمون، بسباس مرحي، قشور برقدان، كركم، فلفل اكحل، ملح وفلفل مرحي، وزيت زيتونه وشوية بصل. توا باش نفوح ساعة كتريفات نتاع اللحم وبعد بركة فطوري. ونحط زاده الكبده والقلب والكلاوي، نفوح الكل مع بعضه. ناخذ شوية قشور برقدان، راهو قشور البرقدان يفوحوا، شوية كركم، البسباس. القلايه متاع العيد راهو ما يفوحها كان البسباس. البسباس نحطو فيها بزايد شوية، مغرفتين. الكمون زاده نحطو لها بزايد زاده شوية، شوية فلفل اكحل، الملح، شوية فلفل مرحي. اذا كان الفلفل مش حار نحطو بزايد شوية. نصب نكتة ماء باش نحل كل الفاح ونخلط. التريفات نتاع اللحم هاني كملت خلطتهم. توا باش نحط كل البصل، باش نحط الزيت. مانيش باش نحط برشا زيت، مقدار نتاع 6 مغارف، 6 7 مغارف، ما نفوتوش على خاطر اللحم سمين شوية، déjà هو باش يسيب زيتو. وتوا هاني باش نهز الركبة كل قلايه نحطها تطيب. القلايه نتاع العيد هاني ركبتها على نار واطية، وراهي تطيبها كي تطيب على نار واطية خير من اللي نعليولها في النار، تاخذ وقتها في التطيب وتجينا بنينه. وراهو اللحم توا كي يبدا يغلي هكايا بالطريف يسيب الماء نتاعو، اهو كبدا يتقلى شوية. التريفات نتاع اللحم تقلاو، وتوا باش نغطيه ونخليه يطيب على نار واطية. القلايه نتاع العيد اللي طيبتها طابت هيكا. شوفوا الصوص نتاعها تجي هكا، تجي خاطره هيكا، هي الصوص نتاعها. توا باش نصب لها المغرفتين زيت اللي ما ينفع نصبهم في الاخر، باش نخليها تزيد تغلي دقيقتين وبعد باش نطفي عليها. القلايه نتاع العيد اللي طيبتها طابت وحضرت اهيكا، عبيتها في الصحين، ونجمو نطيبو معاها شوية رز ازعر وسليطه وشوية لحم مشوي وناكلو صحة وبالشفاء. ما بالها كويس مامي.